السلام عليكم أعزائي التلاميذ. اليوم غادي نديرو التصحيح ديال التمرين من فرض محروس، والتمرين هو تابع لدرس المرجح في المستوى ديال الأولى بكالوريا علوم تجريبية. دونك ندخلو في التمرين. ليكن أ بي سي مثلث، نعتبر النقطتين أو و إف بحيث المتجه بي إف تساوي ناقص 1/3 ضرب المتجه بي سي، و أو هي نقطة مرجح النقطتين المتزنتين A1 و B ناقص 4. السؤال الأول هو إنشاء النقطتين O و F. بالنسبة للإنشاء ديال النقط، ضروري خصني نعرف شي علاقة متجهية اللي كتمكنني أنني ندير داك الإنشاء. دابا هنا النقطة F هي نقطة غادي يجيني ساهل الإنشاء ديالها، يعني نحاول ننطلق من ديك العلاقة المتجهية اللي عطارية BF تساوي ناقص 1/3 المتجه BC. هاد العلاقة غادي تمكن لي نرسم بها F. بالنسبة ل هنا ضروري خصني ما نقدرش نرسمها مباشره، يعني ضروري خصني ندير الخطوه ديالاش نحول لك المعطى ديال مرجح نقطتين متزنتين الى علاقه مرجحيه، يعني علاقه متجهيه كتعبر على هذاك المرجح، يعني اما بتطبيق الخاصيه المميزه اما بتطبيق علاقه الانشاء مباشره. دونك نحاول نجاوب مثلا على السؤال رقم 1. نبداو بانشاء النقطه F بالاعتماد على العلاقه المتجهيه اللي كاينين هنا في التمرين. المتجه بي اف تساوي ناقص 1/3 بي سي. ها هي دونك هادي هنا في المعطيات. دونك هذا الانشاء ديالها ساهل. دونك شوفوا الانشاء ديال العلاقه المتجهيه ناقص 1/3 بي سي. ناقص 1/3 بي سي هي اللي بالاحمر هنا، هاد المتجهه شتيها ناقص 1/3 بي سي تساوي هي المتجهه بي اف، يعني الطرف ديال ديك المتجهه يكون هو اف، يعني هذه هي النقطه اف. دونك انا هذا بسيط انشاء ديال اف. غادي نمشيو دابا للنقطه او. بمعرفة أن هي مرجح A1 و B ناقص 4، فهذا يكافي أن اش يعطينا أن المتجه A E تساوي الوزن ديال النقطة B اللي هو ناقص 4 على مجموع الأوزان اللي هو 1 زائد ناقص 4 اللي هي 1 ناقص 3 اللي هي ناقص 3. مجموع الأوزان هو ناقص 3 ضرب المتجه A B، وناقص 4 على ناقص 3 هي يعني 4 على 3 AB. اذا باش نديرو الانشاء ديال النقطه او غادي نوظفوا العلاقه المتجهيه اللي لقيت دابا انا اللي تحصلت عليها، هي ان المتجه ا او تساوي 4 على 3 ضرب المتجه ا بي. دونك هو منه انشاء او. دونك هاد العلاقه تمكن لي باش ندير الانشاء ديال هاد النقطه او. يلا نمشيو دابا للشكل. غادي نمشيو بغا نمثل دابا 4 على 3 ا بي. دونك غنمشي للمتجه ا بي، غادي نقسمو على 3 تقريبا. عندي انا هادشي تقريبي 4 على 3. من بعد ابتداء من أ غادي ناخد 4 على 3. دونك 1 2 3 4 تقريبا تخرج لي هنا. كي اعتبرت هذا الجزء يساوي هذا الجزء هذا يساوي هذا الجزء هذا يساوي هذا الجزء، يعني 4 ديال الأجزاء متقيسة. دونك هذه هي النقطة أو. نمشيو للسؤال 2. بين أن اف هي مرجح النقطتين المتزنتين C1 و B ناقص 4. دونك غادي نحاول نبينو هاد المرجح هذا. دونك انا باش نحاولو نبينو هاد الباري سونتر، دونك هذا السؤال 2. باش نحاولو نبينو هاد الباري سونتر ضروري خصني نطلق من ديك العلاقة المتجهية اللي هي هادي اللي عطانا في المعطيات. دونك ديما كنقلب على شي معطى اللي كاينه فيه ديك اف، لان قالك بين ان اف باري سونتر. دونك هاد المعطى الوحيد هو اللي عندي هو هاد متجه بي اف هي ناقص 1 على 3 بي سي. دونك غادي نعاود نكتبها هنا. دونك لدينا دونك نعاود نكتب هاد العلاقة هادي. دونك بي اف متجه بي اف تساوي ناقص 1 على 3 ضرب المتجه بي سي. مزيان. دونك هذا يكافي. دونك نستغل هاد العلاقة هادي، نبقى غادي حتى الاخير باش نوصل لهنا. هو قالك بين ان اف
مرجح النظم المتزنه اللي فيها بي ناقص 4 و سي واحد. يعني خصني نلقى في الاخير شي علاقه متجهيه على هذا الشكل هذا، الفا بي، عفوا هنا اف بي متجه اف بي زائد واحد بيتا عدد حقيقي عاوتاني ضرب المتجه اف سي يساوي المتجه منعدمه. دونك خصني نتوصل لهاد العلاقه هادي، حيث الفا وبيتا تلقاهم اعداد معلومه، اعداد حقيقيه معروفه كنعرفوها، والمجموع ديالهم كيخاف زيرو. مزيان. اذا هنا باش نديرو هنا دونك خصني اف بي مع اف سي. اف بي مع اف سي، اول حاجه خصني نبين هاد المتجه المنعدمه. دونك انا تكافي بي اف زائد واحد على 3 بي سي تساوي المتجهة منعدمة. صافي باش نولي خدام على الطرف الاولاني ياك، يعني الطرف الاولاني هو الذي نخدم عليه دابا. تكافي دونك بي اف، المتجه بي اف هي ناقص المتجه اف بي، مزيان، زائد واحد على 3 زائد واحد على 3 هنا. دونك قلنا اف بي بيناها وبغينا اف سي. دونك انا بي سي ما عطينيش الجواب اللي باغي نتوصل ليه. دونك خصني ندخل ضروري علاقة شارل بالنقطة اف. دونك انا خصني ندخل علاقة شارل بالنقطة اف. دونك المتجه بي سي هي متجه بي اف زائد المتجه اف سي، دونك تساوي المتجه المنعدمة. صافي بقى لي تقريبا غير نبسط هاد الكتابة. دونك ناقص اف بي متجه اف بي زائد واحد على 3 بي اف زائد واحد على 3 ضرب متجه اف سي تساوي المتجه المنعدمة. تكافي ناقص اف بي. دونك هادي باش ما نطولهاش، دونك نحاولوا ضيا نعطيو العلاقه ديالها. دونك هاد واحد على 3 بي اف راه هي نيت ناقص اف بي ناقص واحد على 3 اف بي. دونك نحسب دابا ناقص اف بي مع ناقص واحد على 3 اف بي. دونك اشنو غنلقاو مباشره نديروها. دونك تكافي ناقص واحد على 3 هاد العدد كامل ضرب المتجهة اف بي زائد واحد على 3 اف سي تساوي المتجهة منعدمة. إذا ناقص واحد على 3 إلا جينا نحسبوها، ناقص واحد على 3 دونك هي ناقص 3 ناقص واحد اللي هي ناقص 4 على 3. دونك غنديرها مباشرة، نمسح هذا درنا خطوة بخطوة مباشرة نحسبوها. ناقص 4 على 3. مزيان. تكافي راه هي نيت شكون؟ راه هي في الحالة هادي ناقص 4 اف بي زائد اف سي متجه اف سي تساوي متجهة منعدمة. دونك لأن عندي كلشي على 3، هذا المعامل على 3 وهذا المعامل على 3، بحال قلتي غادي نضربو كلشي في 3 ونلقاو ديما المتجه منعدمة. تكافي دونك آخر استنتاج عندنا تكافي أن اف باري سونتر ديال من؟ دونك اف باري سونتر ديال النقطة بي التي وزنها ناقص 4 والنقطة الأخرى سي التي وزنها، دونك شنو المعامل كاين عندي هنا هو واحد. دونك يعني سي وزنها واحد. صافي هادشي كلشي نديرو في النظم المتزنة. دونك صافي هنا كيسالي الجواب اللي عندنا اللي خاصنا. نمرو الى السؤال 3. لتكون جي نقطة بحيث جي هي مرجح A1 و B ناقص 4 و C1. دونك انا ندخل هنا نعرف ليه نقطة جديدة اللي هي النقطة جي، حيث جي هي باري سونتر ديال يعني مرجح ديال 3 نقط متزنة. السؤال ألف بين أن جي هي مرجح النقطتين متزنتين A1 و F ناقص 3. دونك في هاد النوع ديال الأسئلة كتكون عندك واحد النقطة كتعرف عليها أنها هي مرجح 3 نقط، واحد شويه كيقولك بين أن ديك النقطة عاوتاني راه هي مرجح واحد 2 نقط أخرين. دونك أول فكرة كطيح لي على بالي هنا واش نقدر نطبق التجميعية ديال المرجح.
يعني التجميعيه ديال المرجح 3 نقط. يعني انا اول فكره غادي نفكر فيها ياك. دونك واش كاين شي مرجح اخر ديال 2 النقط، وهذوك 2 النقط بنفس الاوزان ديالهم كيتعاودوا ليا في ديك المرجح ديال 3 النقط. مثلا نجي نجاوبوا على هذا السؤال هذا. دونك على المعطيات اشنو غادي نوظفوا هنا؟ المعطيات اللي غادي نوظفوا الا كتردوا البال اش كنعرفوا في المعطى الجديد هو ان جي مرجح هاد النظمه هادي مزيان. وخصني نبين ان، يعني ولي نبين ان جي مرجح واحد النظمه جديده، ها هي النظمه الجديده فيها A1 و F ناقص 3. يعني اصلا في النظمه القديمه ديال الجي راه ديجا كاين عندي A1. اشنو اللي ما بقاش عندي هاد السي و بي هما اللي ما بقاوش عندي، ولا بلاصتهم نقطه جديده اللي هي شكون؟ نقطه اف. نمشي نشوف في المعطيات السابقه واش كاينه علاقه ما بين اف وهاد النقطتين بي و سي. نشوف واش كاينه علاقه ما بين هاد اف وهاد النقطتين بي و سي. نشوف المعطيات، نرجع للمعطيات نشوف. فعلا كاين. هاهي السؤال جوج كنعرفو مسبقا ان اف هي باري سونتر ديال سي واحد و بي ناقص 4. دونك غنكتبها هنا. دونك لدينا، دونك غادي نجاوبو دابا على السؤال. دونك لدينا، دونك جي باري سونتر، نعاودو نكتبو هداك الباري سونتر ديال الجي ديال 3 النقط. دونك A1 و بي ناقص 4 و سي 1. وشنو عندي مازال؟ قلنا اف هي مرجح باري سونتر ديال من؟ ديال بي ناقص 4 و سي 1. دونك كما كتلاحظوا كما هنا، شوفوا هنا الباري النقطتين هادو، هاد النقط هما اللي كيتعاودوا عندنا بنفس الاوزان. هما شفتي نفس الاوزان. دونك هنا غنطبق خاصيه التجميعيه. دونك اذا حسب خاصيه التجميعيه، اذا حسب خاصيه التجميعيه فان، دونك اش كتقول خاصيه التجميعيه؟ فان الجي غيبقى دائما باري سونتر ديال نظمه جديده مكونه من اش؟ من A1، النقطه ذات الوزن A1، وكنعوضوا هذوك النقطتين بي و سي كنعوضهم بمرجحيهما يعني اللي هي اف. دونك بلاصه ما نكتب ديك بي عاوتاني و سي غادي نحيدهم وغادي نعوض بلاصتهم هاد النقطه اللي هي المرجح ديالهم اللي هي اف، واللي الوزن ديالها حسب الخاصيه الوزن ديالها كيكون هو مجموع الوزنين، مجموع الوزنين ديال من هذوك جوج النقط. يعني غادي نجمع الوزن ديال بي مع الوزن ديال سي. يعني ناقص 4، انا نكتبها هنا بشويه، ناقص 4 زائد 1. غنسد القوس ديالي. دونك هادي هي الباري سونتر الجديد. اي ان اش جي باري سونتر ديال A1 و اف غادي نعاودو نحسبو هداك الوزن ديالها اللي هو ناقص 4 زائد 1 اللي هو ناقص 3. وفعلا هذا هو المطلوب. دونك الا قارنا السؤال مع هاد الجواب اللي درنا، دونك هذا هو المطلوب. دونك بين ان جي هي مرجح هاد A1 و اف ناقص 3. مزيان. دونك هذا هو الجواب ديال السؤال رقم 3 ألف. غنمرو دابا للسؤال الآخر اللي هو السؤال باء. بين أن النقاط سي و جي مستقيمة. دونك خصنا نبينو أن النقاط سي و جي و مستقيمة. دونك هنا خصنا نلقاو شي علاقة متجهية كتربط ما بين دوك المتجهتين او جي او سي مثلا، ولا جي او جي سي. المهم خصنا نلقى شي علاقة كتربط ما بين دوك المتجهتين. بعبارة أخرى هنا خصني نلقى اشنو كنعرف على الجي دابا كنعرف عليها مرجح A1 اف ناقص 3. اف مطلعانيش لا. دونك هنا خصني ندخل او. دونك غادي نعاود نديرو هنا التجميعية. دونك لدينا او، نبدا بالجي حسن. دونك الجي مرجح ديال 3 النقط اللي هي A1 بي
ناقص 4 سي واحد. و خصني ندخل او هنا لان في النقط خص تكون عندي النقطه او. دونك ضروري خصني نعاود نرجع للباري سونتر اللي كتكون فيه النقطه او. دونك او هو باري سونتر ديال النقط المتزنه ا واحد، والنقطه الاخرى هي بي ناقص 4. دونك عندنا جوج ديال المعطيات. دونك واش نقدر ندير هنا خاصيه تجميعيه؟ نقدر عاوتاني ندير خاصيه تجميعيه هي عندي جوج نقط متزنه كتعاود عندي في هاد النظم المتزنه ديال جي وديال او بحال بحال. دونك هنا غادي نطبق التجميعيه. دونك لدينا هاد جوج ديال المعطيات، اذا حسب خاصيه التجميعيه فإن اش كتقول الخاصية التجميعية؟ فإن جي غيبقى دائما هو باري سونتر ديال نظمة جديدة. وهاد جوج ديال النقط المتزنة اللي كيتعاودو عندي اللي هما أ و بي غادي نعوضهم بالمرجح ديالهم اللي هو النقطة أو. والنقطة أو قلنا غادي نعطيوها الوزن اللي هو مجموع الوزنين ديال هادوك النقطتين. صافي هنا نحسب المجموع مباشرة اللي هو الوزن ديال أ اللي هو واحد زائد الوزن ديال بي اللي هو ناقص 4. واحد زائد ناقص 4 هي واحد ناقص 4 اللي هي ناقص 3. وكنزيد النقطة الثالثة اللي بقات ليا اللي هي النقطة سي، يعني في العلاقة ديال الباري سونتر ديال الجي. عوضت هاد النقطتين بقات لي النقطة الثالثة اللي هي سي، كنزيدها. دونك سي درت الوزن واحد. مزيان. دابا هنا هذا باري سونتر ياك، يعني الجي باري سونتر ديال او سي. دونك هما دوك النقط ولاو كيبانو عندي بهذا. ها هي كاينة او عندي، ها هي او، وهي سي، وهي جي. دونك هادوك النقط اللي باغي نبين الاستقامية ديالهم. دونك سي دابا نزيد واحد السطر اخر. هذا يكافي نعطي شي علاقة انطلاقا من هاد الباري سونتر. مثلا ندير العلاقة الإنشاء مباشرة. مثلا او جي المتجه او جي تساوي الوزن ديال النقطة الأخرى اللي بقات لي سي اللي هو واحد على مجموع الأوزان اللي هو ناقص 2 ضرب المتجه او سي تكافي. دونك انطلاقا من هاد العلاقة المتجهية غادي نستنتج أن اش او و سي و جي مالا نقط مستقيمية. مزيان. دونك هنا القضيه انا كملاحظه باش تردوا لها البال تقدر كاع ديرها مباشره، يعني ديما مرجح نقطتين متزنتين داك المرجح دائما يكون على نفس الاستقاميه مع هذوك النقطتين، دائما يوجد على استقاميه واحده. يعني انا من الاول تقدر تقول لها جي باري سونتر ديال او او سي مباشره جي و او و سي نقط مستقيميه. غير حنا دزنا من هذه الخطوه هذه باش نبينوها. دونك هذا فيما يخص السؤال. شنو السؤال هذا؟ باء. السؤال باء. نمر دابا الى السؤال اخر. سؤال جيم. استنتج أن المستقيمين AF و CE يتقاطعان في النقطة G. يعني بعبارة أخرى خصني نبين أن G تنتمي في نفس الوقت إلى دوك المستقيمين. يعني أي لنبين أن باش تكون تفهموا أي لنبين أن G ينتمي إلى المستقيم AF وفي نفس الوقت G ينتمي إلى المستقيم الآخر اللي هو CE. خصني نبين هذه. إلا بينت كل وحدة فيهم مثلا هذه واحد ونبين هذه جوج، دونك من واحد واثنان نستنتج مباشرة أن جي تنتمي إلى التقاطع ديال من ديال سي او و اف. بعبارة أخرى المستقيمين متقاطعين في النقطة جي. يلا نبداو نجاوبو هنا. دونك آخر حاجة بينا هي استقامية النقط جي و او سي. جي و او سي دونك غادي نبينو الثانية هي الأولى لأن ساهلة. حسب ما سبق النقط شكون قلنا جي و او و سي مالا مستقيمية، يعني توجد على استقامية واحدة. مثلا انت باش نكونوا واضحين، مثلا هذا هو داك المستقيم
إذا يعني على استقامية واحدة، مثلا هذه جي، مثلا هذه جي وهذه سي وهذه أو. دابا هادو نقط على استقامية، دونك نقدر نقول أن جي تنتمي إلى المستقيم سي أو، نقدر نقول أن سي تنتمي إلى المستقيم جي أو، نقدر نقول أن أو تنتمي إلى المستقيم جي سي. يعني كل نقطة تنتمي دوك المستقيم اللي كيحدد النقطتين الأخرين. دابا أنا باغي ناخد غير هنا، إذا غناخد هنا الاستنتاج ديال الجي. إذا بما أن هادو نقط مستقيمية، إذا الجي مالو تنتمي هاد النقطة هادي تنتمي إلى المستقيم شكون؟ سي أو. جي تنتمي إلى المستقيم سي أو. مزيان، غنكادريو هادي نسميوها مثلا واحد. نمسح مثلا هادو باش مين دونك هذا النص ديال الجواب. نمشي دابا للشطر الثاني. دابا خصني نبين ان الجي تنتمي الى اف. دونك باش نبين الجي تنتمي الى اف غنستعمل الجواب ديال السؤال الف. دونك لدينا عاوتاني حسب ما سبق راه عندنا الجي باري سونتر ديال من؟ ديال ا واحد و اف ناقص 3. مزيان، هذا يكفي ان دونك ندير علاقة الانشاء باي نقطة عجبتني في هذوك النقطتين. مثلا ا جي تساوي ناقص 3 على مجموع الاوزان اللي هو ناقص جوج، يعني ناقص 3 على ناقص جوج هي 3 على جوج، ضرب المتجهة اللي بقات ليا اللي هي ا اف. علاش درت هكا؟ باش نستنتج بكل بساطة ان النقط ا و اف و جي مالها مستقيمية، تكافئ عاوتاني في نفس الوقت ان الجي تنتمي الى المستقيم ا اف. صافي نكادريو هادي حتى هي نسميوها اثنان. استنتاج من واحد واثنان نستنتج أن مباشرة المستقيمين AF و CE تتقاطع في اش؟ في نقطة، أو في النقطة مباشرة جي، لأن ديجا سمانينا صافي. دونك هذا جواب ديال السؤال جيم. دونك غادي نمرو لآخر سؤال اللي هو السؤال 4. السؤال 4: حدد مجموعة النقط M من المستوى التي تحقق منظم المتجه MA ناقص 3 M متجه MF تساوي 4. دونك هذا المنظم هذا، يعني في الداخل ديال هذا المنظم كاين متجه، هذا المتجه شكون هي؟ MA ناقص 3 MF. دونك هنا نعاود نكتب هذيك MA ناقص 3 MF، نكتبها هنايا باش تبان ليا MA ناقص 3 MF. دونك شكون هي ام؟ ام هي نقطة من المستوى تحقق هذيك العلاقة. دونك أول حاجة غادي نعتبرو ديك النقطة لتكون ام نقطة من المستوى بي لدينا. دابا هنا كيفاش كنجاوبو على هذا السؤال؟ خصني نلقاو واحد العلاقة أخرى تساوي هذا المجموع هذا ديال هاد المتجهتين. دونك خصني نلقى علاقة أخرى تتساوي، عفوا متجهة أخرى تساوي المتجه ام ا ناقص 3 ضرب المتجه ام اف. دونك باش نجاوبو على هادي راه ساهلة، كنحاولو نطبقو فيها الخاصية المميزة لمرجح شي نقطة كنعرفوها في التمرين. باش كنعرف هذيك النقطة ساهلة، كنشوف هذوك النقط اللي عندي في العلاقة. شمن النقط عندي؟ ام ا يعني عندي ا ناقص 3 ام اف يعني عندي اف، يعني جوج ديال النقط عندي ا و اف، ا و اف ياك. كنمشي نقلب على شي مرجح كنعرفو في التمرين ديال هاد النقطة المتزنة اللي فيها ا شي وزن مثلا و اف شي وزن كنعرفو في التمرين. نشوف نقلب، نشوف مثلا او اف كاين ها هو 3 الف، كاين جي باري سونتر ديال ا واحد اف ناقص 3. دونك انا بما ان لقيت هاد النقط اش غندير؟ غادي نطبق على الخاصيه المميزه على المرجح ديالهم اللي هو الجي. دونك غادي ننطلق من هاد المعطى ديال 3 الف. دونك غنقول لدينا جي باري سونتر ديال نقطتين متزنتين ا واحد والنقطه الاخرى شكون هي؟ اف ناقص 3.
مزيان. شنو غنطبقو على شكون؟ الخاصيه المميزه. نكون مسح هنا كاع نكتبها. اذا حسب الخاصيه المميزه، اذا حسب الخاصيه المميزه لمرجح نقطتين متزنتين. إذا حسب الخاصية المميزة لمرجح نقطتين متزنتين، اش غنلقاو؟ مهما تكون ام نقطة من المستوى بي، فإنه الوزن ديال ا شكون هو؟ واحد، يعني واحد ضرب، يعني بلا ما نكتبو، اش من ضرب اش المتجهة ام ا، زائد الوزن ديال اف ضرب المتجهة ام اف. شكون هو الوزن ديال اف؟ هو ناقص 3، دونك زائد ناقص غندير مباشرة ناقص 3. ام ديك النقطة ديالها اللي هي اف، متجهة ام اف، تساوي، كنديرو هنا مجموع الأوزان، وهنا كنديرو ام داك المرجح. شكون هو المرجح؟ جي، دونك المتجهة ام جي. ومجموع الأوزان شكون هما؟ هنا نكتبها بشوية باش تبان لكم. واحد زائد ناقص، يعني ناقص 3. بعبارة أخرى نديرها مباشرة، واحد ناقص 3 هي ناقص 2. ناقص 2. دونك اشنو لقينا؟ حسب الخاصية المميزة للمرجح ديال ديك الجي، اشنو لقينا هنا العلاقة هادي أو هاد الكتابة هادي راه تساوي ناقص 2 ام جي، حيث ام نقطة من المستوى، مهما تكون ام نقطة من المستوى. دونك غنجي دابا غنقول دابا نكمل. ومنه غنرجع للعلاقة اللي قالك خاصها تحقق هذيك مجموعة النقط اللي هي ديك المنظم ديال المتجه ام ا ناقص 3 ضرب المتجه ام اف تساوي شحال؟ قال لنا السؤال قال لنا خاصها تساوي 4. دونك غنطلق من هادي تكافي المنظم. احنا دابا غادي نعوض هادي، لان هادي هي هادي شتها، غادي نعوضها باش غادي نعوضها بالتعبير الجديد اللي لقينا، يعني اللي ناقص 2 ام جي ام جي. دونك عندنا قلنا المنظم تساوي 4 تكافي. دونك هنا خص تردو لشي ملاحظات. بالنسبة للملاحظات قالك المنظم ديال ك إلا كان ك عدد حقيقي غير منعدم، دونك ك يو متجه يو تساوي، نقدر نخرج هذا العدد الحقيقي من المنظم ديال المتجه باش بالقيمة المطلقة، ردوا لها البال، القيمة المطلقة ضرب المنظم ديال المتجه يو. عقلوا على هذه. دونك غادي نديرها هنا. دونك هذه هي العبارة تكافي أن القيمة المطلقة ديال ناقص 2 هي 2 مباشرة ضرب المنظم ديال المتجه ام جي تساوي 4. مزيان. والمنظم ديال المتجه راه كيعني هو الطول ديال ديك المتجهة، يعني المنظم ديال المتجه ا بي انا اقصد به هو المسافة ا بي. دونك تكافي ان 2 نقدر دابا نحيد المنظم مع المتجه ام جي تعطينا 2 ضرب المسافة ام جي تساوي 4. مزيان. تكافي ان ام جي تساوي 4 على 2 اللي هي 2. صافي. انا نوقف. علاش؟ لان هنا غادي نستنتج مجموعة النقط. دونك اذا بدينا البال هنا، جي هي نقطة. شكون هي النقطة؟ جي هي مرجح، يعني كاينه واحد النقطة من المستوى اللي هي مرجح دوك النقطتين المتزنتين، ما كاينينش بزاف، يعني جي نقطة ثابتة معلومة ياك. ام هي مجموعة النقط، يعني ام هي اللي تقدر تكون بزاف ديال النقط تحقق العلاقة. مثلا الا سميت هذه جي، دونك ام تقدر تكون هنا الا افترضنا ان هذه المسافة هي 2، دونك هذه تقدر تكون هنا ام. تقدر تكون ام عاوتاني هنا لان كتبعد عاوتاني بنفس المسافة اللي هي 2 مثلا. تقدر تكون ام هنا نفس المسافة 2. دونك شكون هما كاع النقط اللي كتحقق هذيك العلاقة؟ دونك هي كاع النقط التي تنتمي الى الدائرة التي مركزها جي وشعاعها هاد 2. دونك هذا هو الاستنتاج اللي خصنا نزيدو هنا. دونك غادي نديرها مباشرة. غتولي ومنه مجموعة النقط
ام من المستوى التي تحقق هذيك العلاقة بلا ما نعاود نكتبها، هي الدائرة التي مركزها، شكون هو المركز ديالها؟ قلنا هو داك الجي. وشعاعها 2. صافي، انا صافي سالينا التمرين ديال المرجح. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ونتمنى كذلك ان تشاركوا معنا الفيديو هذا، وتبعوا القناه ديالنا. ما تنساوش ديروا الضغط على الزر ديال المشاركه، وكنتمنى لكم حظ في الامتحانات ديالكم ان شاء الله.